تخيل تكتشف إن حياتك كلها كذبة، وإن عيلتك مش زي ما كنت فاكر، وإن أمك مخبية سر. السر ده لو اتقال هيكسر كل حاجة جواك. قبل ما نبدأ في الحكاية منساش تعمل سبسكرايب، لايك ونشير، ويلا بينا نبدأ في الحكاية. الفيلم بيبدأ طفل واقف وسط مجموعة أطفال تانيين أيتام مجهولين نسب في مكان أقرب لمعسكر تدريب تابع لجماعة مسلحة. بس وسط كل الأطفال دي الكاميرا بتقف عند طفل واحد بس، طفل على كعب رجله اليمين وشم مكون من 3 نقط. تفصيلة صغيرة بس الفيلم بيتأكد كويس إنك شفتها. بعدها على طول بننتقل لمكان تاني خالص، بننتقل لمكتب مدعي عام. راجل بيكون قاعد وفي إيده ملف باسم نوال مروان. جوه الملف ده في ظرف، ودي كانت وصيتها، وصية ست ماتت وسابت وراها لغز. الوصية موجهة لابنها سيمون مروان وبنتها جيم مروان. وأول حاجة بنلاحظها إن الاتنين شايلين اسم أمهم مش اسم أبوهم، وده معناه إن الأب مش موجود في الصورة، أو يمكن موجود بس مش معروف. الوصية في الأول بيكون شكلها عادي، تقسيم الميراث وفلوس وممتلكات، كلام محفوظ يعني. ولكن فجأة كل حاجة بتتقلب. لوال طالبة إنها تدفن عارية، من غير كفن، من غير صلاة، من غير زيارة، وشها ناحية الأرض وظهرها للسماء، ومن غير اسم على القبر بتاعها، كأنها عايزة تكون مجهولة. بس مش ده أغرب طلب. الأغرب إنها بتطلب من جان إنها تدور على أبوها اللي عمرها ما شافته، وبتسلمه الظرف اللي معاها. ومش بس كده، في ظرف تاني لازم يتسلم لأخوها التالت، اللي هم أصلا ما يعرفوش إن هو موجود. ولو قدرت توصل ليهم وتسلم الرسالتين دول، ساعتها بس يسمح لهم إن هم يدفنوها بشكل طبيعي ويبقى ليها اسم على القبر. جان بتكون مش فاهمة، بتبص للمحامي بتقوله انت عارف ان نوال ملهاش غيرنا، ازاي سبتها تكتب الكلام ده؟ المحامي بيقول لها انا ككاتب عدل بكتب اللي بيتقال لي من غير ما اغير فيه، دي ارادتها ولازم انها تتنفذ. سيمون بيكون عكس تماما، بيغضب، بيكون رافض كل حاجة، بيقول انا هدفنها عادي وهحط اسمها على القبر ومش هعمل اي حاجة من العبث ده، وبيسيبهم وبيمشي. المحامي بيبص لجان وبيديها ظرف، جوه الظرف ده فيه باسبور نوال وسلسلة عليها صليب. بيقول لها هد اخوكي وخليه ينفذ الوصية، انا واثق ان امك مش مجنونة ولا بتخرف، دي فاهمة كويس هي بتعمل ايه. جيم بتحاول مع سيمون بس مفيش فايدة، هو مش عايز يعرف لا اب ولا اخ، ولا عايز يعرف اي حاجة عن الحقيقة دي. فبتقرر انها تمشي لوحدها، بتروح لبروفيسورها الجامعي بتحكي له كل حاجة، فيرد عليها بجملة واحدة: نفذي الوصية، مش بس عشان تعرف ابوكي ولكن عشان تعرفي انت مين اصلا. بيقول لها لو ما بدأتيش دلوقتي ممكن تندمي لما يبقى الوقت فات. المشكلة انها مش عارفة تبدأ منين. بيقول لها انها تقول له اي حاجة، اي خيط عن ماضي نوال. فبتفتكر ساعتها ان جدها مات في الحرب، وان امها كانت بتدرس فرنساوي في جامعة درش. فبيبتسم لها وبيقول لها احنا كده بدأنا، وبيديها اسم سعيد حيدر، دكتور في جامعة درش وصديق قديم ليه. بيقول لها ده اول باب، اول خيط في الحكاية اللي هتغير كل حاجة. جيم بتقرر انها تجهز شنطتها وتسافر، بس قبل ما تبدأ الرحلة الفيلم بياخدنا لمكان تاني خالص، لحمام سباحة. نوال قاعدة في المية ساكتة ومش بتتحرك، كأنها مش هنا، مش شايفة حد، مش سامعة حد، كأن روحها اتسحبت منها. فبيدوها ساعتها للمستشفى وبيتصلوا بسيمون، والدكتور بيكشف وبيقول لهم انها ما فيهاش اي حاجة. ومن ساعتها ونوال نايمة في سريرها، جسمها موجود ولكن روحها في مكان تاني خالص، مكان اسمه الماضي. بنرجع للماضي ده، ولكن مش مجرد ذكريات عادية، ده كان أصل المأساة. نوال البنت الصغيرة اللي بتحاول تهرب مع الشاب اللي بتحبه بره القرية، ولكن الحكاية ما كملتش. أخوها شافهم ومن غير أي كلمة قتله ببساطة كده. هو كان عاوز يقتلها هي كمان عشان شرف العيلة، لولا إن ستها وقفت قدامه وقالت له كفاية. ولكن الحقيقة ده ما كانش إنقاذ، ده كان تأجيل للعقاب. نوال بترجع البيت عشان يتكمل عليها شتيمة وإهانة وكسر. بقت فجأة مش بنتهم، بقت فضيحة. مش بس كده، هي كمان حامل في الشهر الرابع مش في أول الحمل، والطفل من واحد هم مش شايفينه غير عدو. فبترفض نوال الأكل كأنها بتعاقب نفسها، لحد لما ستها بتدخل عليها وبتقول لها أنا هساعدك ولكن بشرط إنك تولدي الطفل ده وتنسيه، وإنها تسافر تكمل تعليمها في جامعة درش. ده هو طريق الوحيد. ونوال مش بتلاقي قدامها غير إنها توافق، مش عشان مقتنعة ولكن عشان ما عندهاش اختيار تاني. الشهور بتعدي لحد اليوم اللي كل حاجة فيه اتغيرت. الطفل بيتولد، ولد من غير اسم،
ستها بتنضفه وبتوشمه، بتمشيه ب3 نقط رأسية على كعب رجله اليمين، نفس الوشم اللي احنا شفناه في أول الفيلم، الطفل اللي كان في مركز التدريب. وبتدي الطفل النوال. نوال بتبص له وبتقول له أوعدك هفضل أحبك طول عمري، ويمكن تسامحني في يوم من الأيام. كلمات هي نفسها مش مصدقاها، ولكن بعدها الطفل بيتاخد منها وبيسيبها. ومن تاني يوم نوال بتنفذ الصفقة وتسافر على درش عشان تبدأ حياتها الجديدة، أو تحاول تنسى القديمة. مجرد بتحاول. نروح نفس المكان بس في المستقبل، نفس المكان جامعة درش، بس في المرة دي جين هي اللي وصلت، بتدور على سعيد حيدر آخر خيط معاها، ولكن للأسف هي متأخرة. سعيد سافر باريس وما سابش وراه أي إجابة. فبتبدأ تسأل أي حد أي حاجة، عايزة أدنى معلومة، أدنى معلومة عن الست اللي في الصورة، عن نوال مروان، لحد لما بتلاقي حد فاكرها. راجل كان وقتها كان لسه صغير، بس هو فاكرها كويس، مش عشان هي كانت عادية، ولكن عشان كانت صوت، كانت ناشطة سياسية في جرايد المعارضة، وكانت ضد النظام. ومش بس كده، ده كمان بيعرف الصورة دي اتصورت فين بالظبط. الصورة كانت قدام جدار، بس مش أي جدار، جدار سجن في كفر رايات. وهنا الصورة بتبدأ تكمل. نوال ما هربتش من الماضي، هي دخلت حرب أكبر منها. في الوقت ده البلد كانت بتغلي، كان في حزب حاكم ضد لاجئين، ميليشيات ضد ناس عزل، صراع ديني بيتحول لمذبحة. اللاجئين أغلبهم مسلمين، الميليشيات كانت مسيحية، والجامعة بقت ساحة حرب، اقتحام وقتل وهروب، الكل بيجري، طلبة ودكاترة، ناس ملهاش دعوة بأي حاجة. ونوال واحدة منهم. علشان تنجو لازم تهرب على الجبل، بتستخبى وتستنى، يمكن الدنيا تهدى، أو يمكن هي اللي تتكسر أكتر. بس نوال ما كانتش بتفكر في نفسها ولا في الهروب ولا في النجاة، كان كل اللي شاغلها حاجة واحدة بس، ابنها، الطفل اللي سابته من سنين. وفجأة قررت إنها لازم تلاقيه قبل ما الحرب تبلع كل حاجة. فمن غير ما تقول لحد بتمشي، بتركب المواصلات عشان ترجع تاني على القرية. بس لما بتوصل بتلاقي القرية فاضية، الناس كلها بتهرب، حتى أهلها، ستها وأخواتها سابوها ومشيوا. وهي بتبدأ تدور ملجأ ورا ملجأ، مكان ورا مكان، بس اللي بتشوفه أسوأ من إنها تلاقي ابنها مش موجود. الأماكن كانت محروقة، مهدومة ومدمرة، مفيش طفل واحد موجود. فبتسأل راجل واقف بعيد، هي أطفال فين؟ بيرد عليها بجملة واحدة، جملة كأنها حكم بالإعدام. الميليشيات خدتهم بعد لما قتلوا كل المسلمين اللي هنا. وهنا آخر أمل كان عند نوال بيقع. نوال بتقعد تعيط، مش بس علشان ابنها ضاع، ولكن عشان هي السبب. تقرر تاني إنها ترجع، مش عشان عايزة، ولكن عشان ما عندهاش حاجة تانية تعملها. وترجع في طريق جبل، وهي في الطريق في أتوبيس بتلاقيه جاي قريب منها. فبتقلع ساعتها الصليب اللي معاها وبتلف الشارع على راسها كأنه حجاب، عايزة إنها تخبي حقيقتها عشان تركب مع الناس، ناس مسلمين هربانين من نفس الموت ومن التعب. بتنام من كتر التعب اللي هي فيه. ولكن لما بتفوق بتلاقي العربية واقفة ومحاصرة، الميليشيات ميليشيات عشان تموتهم. السواق بيترجاهم، سيبونا نمشي، احنا مش عاوزين حاجة، ولكنهم ما بيسمعوش، وبيبدأوا يموتوا كل الناس اللي في العربية. الرصاص بيمسح كل اللي في العربية، مفيش غير نوال وست وبنتها معاها عايشين أو مستنين إن هم يموتوا. بتقرر النهاية، بتقرر إنها تحرق العربية، والست والبنت بيفضلوا إن هم يموتوا بالرصاص ولا إن هم يتحرقوا أحياء. ولكن القرار ما كانش في إيديهم. وفجأة نوال بتصرخ فيهم، بتطلع الصليب وبتقول لهم إنها مسيحية. في اللحظة دي هي بتنقذ نفسها، بس بتموت حد تاني. بتحاول تنقذ البنت، بتقول لهم إن دي بنتي، فبيصدقوها ويدوها لها. والأول مرة نوال بتنجو، ولكن النجاة كانت مؤقتة. أول ما بتمشي الأتوبيس بيولع، والبنت بتشوف أمها وهي بتتحرق قدام عينيها، بتصرخ، بتنادي على أمها. المسلح بياخد باله دي مش بنت نوال، بيسحبها من نوال، البنت بتجري على أمها، ولكن قبل ما توصل بيضربها بالنار. وفي اللحظة دي نوال بقت ناجية وشاهدة عن المجاعة اللي كانت بتحصل. وهنا الفيلم بيقولك حاجة مرعبة، مش كل النجاة نجاة، أوقات النجاة بتبقى هي بداية العذاب. نرجع تاني للحاضر. جان راكبة نفس الطريق، نفس المواصلة، كأنها بتعيد اللي حصل لأمها، لحد لما بتوصل لكفر رايات. تبدأ تسأل على المكان. الراجل بيقول لها معرفش، بس في واحدة ممكن تعرف، اسمها سهى، ويبعت ابنه معاها. بتخبط والست بتفتح لها الباب.
أول لما بتشوفها بتقول لها تعالي وبتدخلها بيتها. بتلاقي ستات كتير ويبدأوا إن هم يهزروا معاها، انتي منين، متجوزة ولا لأ، أنا عندي عريس ليكي، كلام المعروف عندنا. وجان بتكون بتتفرج على ناس بتضحك وتسألها ولا فاهمة ولا كلمة، هي أصلا مش بتتكلم عربي، فبتضحك وخلاص بتجامل. يمكن بيقولوا كلام حلو أو يمكن بيغلطوا فيها. لحد لما واحدة بتقرب منها، سامية الوحيدة فيهم اللي بتتكلم فرنسي، تسألها اسمك ايه، بتقول لها جان مروان. الوشوش ساعتها بتتغير. سامية بتبص لها بتقول لها ايه ده، هو انت بجد من آل مروان؟ جان بتفرح، اخيرا حد عارفها. فبتسألها بسرعة هي فين سهى، فبتشاور لها وتقول لها اهي. جان بتطلع صورة نوال وتسألها تعرفي الشخص ده؟ في اللحظة دي الدنيا بتقلب، كل الستات بيهيجوا عليها زعيق وشتيمة وغضب، وهي مش فاهمة حاجة. لحد لما سهى بتزعق فيهم ان هم يسكتوا، وبتبص لسامية وبتترجم. عيلة مروان اتسمت بالعار بسبب نوال. ومن بعدها الحرب بدأت. بعد كده بيطردوها، بيقولها تمشي من هنا، المكان ده مش ليها، أولاد العاهرات مش مرحب بيهم هنا. في اللحظة دي جان بتبدأ تفهم إن أمها ما كانتش مجرد ضحية، أمها كانت سبب. وبنرجع تاني لنوال. بعد لما القرية اتحرقت بتقابل واحد من المقاومة وبتطلب إنها تنضم ليهم، مش عشان قضية ولكن عشان انتقام من ناس دمروا حياتها، قتلوا قدامها وسرقوا ابنها منها. ببساطة مبقاش عندها حاجة تخسرها. وبعد حوالي سنة بنشوف نوال بشكل مختلف، مدرسة بتعلم أطفال، ولكن مش أي أطفال، أولاد زعيم الميليشيات. كأنها دخلت قلب العدو. نوال بتجيبها مكالمة مفروض إنها من أمها، ولكن المكالمة دي كانت فيها رسالة. المكالمة بتقول لها إنها تقابلها بكرة الساعة 10 ضروري. تاني يوم كل حاجة بتكون عادية، العربية بتوصلها والأولاد بيكونوا موجودين والوقت بيعدي. لحد لما الساعة بتيجي 10، الوقت اللي الرسالة أمرتها إنها تتحرك فيه. نوال بتبدأ إنها تتحرك، بتنزل بهدوء من غير ما حد يحس بيها وبتسيب الأولاد. بتطلع مسدس وبتضرب قائد الميليشيات بالنار في قلب بيته، بتنهي حياته. ولكن للأسف بيتقبض عليها، بتتسحل وتتضرب ويتقص شعرها، بتترمي في زنزانة متر في متر في سجن كفر رايات. نفس المكان في الحاضر جنب تكون وصلت، بتدور على أي حد يعرف. لحد لما بيوصلوها لواحد، فهيم كان الحارس السابق بتاع السجن. راجل ما كانش عايز يتكلم، لكن أول لما بيشوف الصورة بيسكت وبيقول لها دي السجينة 72. بنرجع تاني السجن ما كانش فيه أسماء، السجن كان مجرد أرقام. ونوال كانت رقم 72، السجينة اللي بتغني. بس الغنى ده ما كانش أمل ولا مقاومة، الغنى كان ساتر بيغطي على الصوت، على صوت الستات وهم بيتكسروا. فهيم بيكمل لها، بيقول لها انها اتسجنت 15 سنة، 15 سنة تعرضت للتعذيب ومحاولات كسر، ولكنها ما اتكسرتش. لحد لما جابوا واحد ابو طارق، ومن الوقت ده كل حاجة انهارت. ابو طارق اختبها اغتصاب متكرر سنين ورا سنين، لحد لما بقى اسمها عاهرة ابو طارق، السجينة رقم 72. كل لما بتغني يروح لها، وفي النهاية بتحمل منه وبتولد وبيتاخد الطفل منها وبتترمي بره كأنها خلاص خلصت مهمتها. جنب تسأل طب الطفل ده فين، وبتوصل لطرف الخيط. الممرضة لسه عايشة، فبتتصل ساعتها بسيمون وبتحكي له كل حاجة، وبتترجاه ان هو يجي معاها عشان هي مش قادرة تكمل لوحدها. سيمون بيوصل، بيكون خايف، عايز يمشي ومش مطمن، ولكن جان بتكون مصممة لازم تعرف مين أخوهم حتى لو الحقيقة هتكسرهم. في الوقت ده جان وسيمون بيروحوا الممرضة اللي كانت موجودة في اليوم اللي نوال ولدت فيه. أول لما بتشوفهم تسمع اسم نوال مروان تفرح فرح غريبة، وبتفضل تقول لهم ولادي حبايبي تعالوا في حضني. وهم مش فاهمينها لأنها بتتكلم عربي وهم لأ، بس هم حاسين إن في حاجة كبيرة جاية. الممرضة بتبدأ تحكي، وفي كل جملة كل حاجة بتتقلب. نوال ولدت توأم، ولد وبنت، الاتنين دول اتولدوا في السجن وكانوا ولاد أبو طارق، والممرضة هي اللي ربتهم 6 شهور لحد لما نوال خرجت وأخدتهم. يعني ببساطة سيمون وجان اتولدوا في السجن واتربوا على ايد الممرضة. اما اخوهم التالت فده حكاية تانية خالص، ده اول طفل النوال اصلا من حبيبها اللي اتقتل قدام عينيها. والطفل ده كبر وبقينا نشوفه في مشهد ماسك قناصة بيصطاد في الاطفال من غير اي رحمة كأنهم مجرد عصافير. وهنا الفيلم بيسألك، هو الشر بيتولد ولا بيتزرع جواك؟
المحامي بيتدخل ساعتها وبيقول لهم انا حاولت اوصل لابو طارق بس ما لقيتلوش اي اثر، بس هو لسه عايش. اما الطفل ففي خيط وصلنا له. ست نوال اديته لداية اسمها إلهام، وهي حطته في دار أيتام سنة 1970 باسم نهاد مايو، ومفيش طفل تاني اتسجل في نفس الفترة دي، يعني بنسبة كبيرة نهاد ده هو أخوهم. دلوقتي احنا معانا الاسم والمكان معروف، الموضوع قرب ان هو يتحل، بس في حاجة لسه مستخبية. في قائد عسكري دمر دار الأيتام دي ومازال عايش، واسمه ولاء شمس الدين. بس في مشكلة تانية، المكان اللي فيه ولاء ممنوع دخول فيه الستات، فمين اللي هيروح؟ سيمون هيروح لوحده ومعاه المحامي وصديق من المنطقة. في الطريق في راجل بيوقفهم وبيصر ان هم يشربوا شاي عنده كرم ضيافة، ولكن كان وراه حاجة تانية. الحقيقة دي كانت الخطة. وهو في وسط الكلام بيسألهم بتدوروا على مين؟ بيردوا ساعتها بيدوروا على نهاد مايو. الراجل بيركز وبيبص لسيمون كويس ويسأله اسمك ايه؟ هو انت منين؟ لحد لما بيسمع اسم نوال، وهنا الراجل بيتصدم كأن الاسم رجعه لحاجة كان ناسيها. وبنرجع فلاش باك لنوال بعد لما خرجت من السجن، بتركب عربية ولكن مع راجل مجهول. الراجل بيقولها انت ساعدتينا كتير ودورنا ان احنا نساعدك، احنا هنسفرك امريكا هتشتغل هناك في شغلانة حكومية، هنحميكي وهنوفر لك حياة جديدة. وكأنهم بيشتروا صمتها بمستقبل جديد، ولكن الماضي ما بيتباعش. بنرجع تاني لسيمون، وفجأة في ناس بتيجي تاخده وبيغموا عينيه بيودوه مكان مجهول، وهناك بيقابل راجل تقيل، راجل ليه هيبة. راجل بيعتذر له عن الطريقة اللي هو جابه بيها، بس ده كان مجرد عشان الأمان. بيعرفه بنفسه ولاء شمس الدين، نفس الاسم اللي هما كانوا بيدوروا عليه، وبيقول له اتفضل قول انت عايز ايه. سيمون بيرد بيقول له انا بدور على اخويا نهاد، امي طلبت مني ده قبل ما تموت. ولاء بيبص له وبيقول له مين قال لك ان نهاد ده يبقى ابن نوال؟ فسيمون بيحكي له عن دار الايتام، عن الطفل اللي بيدور عليه. ولاء بيسمع وبيأمر كل اللي موجودين ان هم يطلعوا بره. المكان بيفضى، وبيسمع ساعتها لسيمون ان هو يشيل القناع، وبيبدأ بيحكي له ان هو والفرقه بتاعته هاجموا قريه مسيحيه في كفر كوت، رد على قتل المسلمين للاجئين، وهناك كان في دار ايتام. والكلام اللي اتقال ان هم قتلوا اطفال وهدموا المكان، بس الحقيقه ان هم خدوا الاطفال وانقذوهم قبل فعلا ما يساووا المكان بالارض. ومن ضمن الاطفال دي كان في طفل اسمه نهاد، اتدرب زي باقي الاطفال، بس هو كان مختلف، كان مميز جدا، اقوى وافضل واحد فيهم. حرفيا قلبه كان ميت، بس كان دايما حزين. كان حزين عشان بيدور على امه ومش لاقيها، فضل يدور عليها طول عمره من غير ما ييأس يوم واحد، لدرجة ان هو اتمنى الشهادة في عملية كبيرة عشان صورته بس تنتشر وهي تشوفه يمكن تتعرف عليه. ومش بس تمنى، ده طلب كمان من القائد ولاء شمس الدين، بس القائد رفض عشان ده خطر بسبب علاقاتهم في أمريكا. فساعتها نهاد اعتزل ورجع على درش من تاني واشتغل كقائد مأجور لحسابه، لحد لما العدو غزا درش وقبض ساعتها عليه بعد ما صفى 7 من رجالتهم ومنهم قائد الكتيبة نفسه، واتسجن. كانوا متوقع ان هو يبقى سجين في سجن كفر كوت، بس اللي حصل ان هم استغلوا الموهبة اللي عنده وعينوه كجلاد، وظيفته تعذيب المساجين وبس. فسيمون ساعتها بيسأله يعني هو كان شغال مع ابويا؟ كان شغال مع ابو طارق؟ ولا بيرد عليه بلأ، نهاد ما كانش شغال مع ابو طارق. بعد كده المشهد بيخلص من غير ما نعرف بقية الكلام، ولكن سيمون في إجابة حصلت خلته ساكت، مش قادر إن هو يرد. سيمون بيرجع تاني وجان بتخش عليه وهي مش فاهمة في إيه، مش فاهمة قال له إيه، مش فاهمة عرف مكان أخوها ولا لأ. وهو كل على لسانه جملة واحدة بيقول لها 1+1=2، 1+1 مستحيل تساوي 1. هو ممكن 1+1 تساوي 1؟ جان في الأول ما بتكونش فاهمة، ولكن أول لما بتستوعب بتصرخ من الصدمة. وبنبدأ بقى نشوف الحقيقة. نرجع فلاش باك جان مع نوال في حمام السباحة زي كل أسبوع لما كانوا بيعملوا، كان روتين عادي، ولكن المرة دي ما كانتش عادية. نوال بتشوف الحاجة اللي كانت بتدور عليها من أكتر من 30 سنة قدام عينيها، راجل واقف وعلى كعب رجله اليمين في وشم 3 نقط، نفس الوشم بتاع ابنها. فبتجري عليه بلهفة، بتقف وراه وهي مش عارفة تبدأ تقول له إيه ولا إزاي، لحد لما بيلف ويبص لها. في اللحظة دي لسانها بيتشل، بتسكت وتكمل مشي من غير ولا كلمة، عشان هي اكتشفت الحقيقة إن نهاد ابنها هو نفس أبو طارق، يعني سيمون وجان أولاده وفي نفس الوقت أخواته. كل ده كان من نفس الأم. بعد الحرب نهاد غير اسمه جوه السجن وتسمى أبو طارق،
وبعدها سافر كندا ورجع لاسمه القديم نهاد، واشتغل عامل نظافة في الأتوبيسات. يمكن أمه تشوفه، يمكن تشوفه ويشوفها صدفة وتتعرف عليه، الحاجة الوحيدة اللي كان مستنيها. وفي يوم وهو راجع من الشغل، جان وسيمون بيدوله ظرف، بيقولوا الظرف ده من أمك. بيمشوا من غير ما يشرحوا أي حاجة، بيفتح الظرف بسرعة وهو مش مصدق. بيقرأ أول رسالة: أنا السجينة رقم 72، واللي سلموك الرسالة دي أولادي منك. أنت مش هتعرفهم، لكن هم عارفينك، هم أنضف منك. أنت حتى ما تستحقش إن لسانهم يخاطب لسانك. أنت عايش لكن في يوم هتهلك، هتهلك زي أي حثالة زيك. والتوقيع: العاهرة رقم 72. بيطلع وبيفتح ساعتها الظرف التاني، بيقرا الظرف: أنا دلوقتي بكلم ابني مش الجلاد، ابني اللي مهما عمل هفضل أحبه حب غير مشروط. وده وعد وعدتهولك من يوم ما اتولدت. يمكن ما كانش سهل عليك تعرف إنك ابني، بس أنا عرفتك من الوشم اللي على كعب رجلك، وزي ما توقعت أنت جميل، أجمل ابن في العالم، ودي حقيقة مستحيل أي حاجة تغيرها. التوقيع: أمك نوال مروان، السجينة رقم 72. صعب تتخيل إيه اللي كان بيدور في دماغه بعد ما قرأ رسالة زي دي، أو بعد ما راح وزار قبرها، بعد ما قضى عمره كله بيدور عليها، وهي كانت قدامه لمدة 15 سنة في السجن وهو ما كانش عارف. وفي النهاية نوال اتدفنت بالطريقة العادية، قبر معروف ليه اسم، وحصل له صلاة ليها وجنازة بعد ما أولادها نفذوا وصيتها، وسابت لهم رسالة أخيرة إن هم يتعايشوا مع الحقيقة، عشان عدم التعايش مش هيأذي غيرهم هم، لأن دي حقيقة مستحيل إنها تتغير. وبس كده، كان معكم حسن فهد، سلام عليكم.